حسين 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 حسين. قال جد الحسين صلى الله عليه وآله وسلم: إن لمحبة الحسين في قلوب المؤمنين حرارة لا تبرد أبدا. حسين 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 حسين. ولقد طال المدى فبه حل العزاء، متى حل العزاء فدقول المصطفى، قطعت ألسنا واستمر فيه النداء. حسين حسين حسين. ما شاء الله. حسين حسين. قولوا يا حسين أنا إلك، يا حسين أنا فداك، يا حسين أنا إلك، يا حسين أنا فداك، يا حسين أنا إلك، يا حسين أنا فداك. حسين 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 حسين. نحن عشاق الحسين.